هاي ياسميناتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس. ياسميناتي هاد القلوبه ليكم نتوما، وخاصة ياسميناتي اللي علقوا لي وشجعوني و les jolis mots d'amour et d'encouragement, je vous dis merci, merci beaucoup. و j'ai décidé, la prochaine fois ان شاء الله je vais citer les noms. هاد الياسميناتي المتتبعات الوفيات اللي ديما يخلوا لي les messages اللي طلعوا لي ال moral و les messages ديالهم مليئة بالحب والتشجيعات. حبيت نقول لكم merci beaucoup ياسميناتي. اليوم جيتكم ب la vidéo محبوبة ياسميناتي اللي تحبوها كامل، واللي هي مشترياتي cosmétiques، و même temps نعطيكم رايي في هاد المنتجات parce que سبق عليا واستعملتهم. Voilà، دوك نبدا باول منتج هدرت لكم عليه من قبل، وهو هاد stick تاع Dove هدايا تاع noix de coco. هذا اللي عجبني بزاف ياسميناتي، وريحته شابه ويشد عباكم الصيف تولوا تعرقوا حاشاكم بزاف. Alors هذا il tient super bien، ريحته تاع noix de coco plus jasmin. راكم تعرفوا ياسميناتي بلي انا نموت على noix de coco، اي حاجة vanille noix de coco، خلاص حفظتوني. Donc هدايا je vous conseille بزاف، surtout حاشاكم اللي يعرقوا بزاف في الصيف، هدايا ديريه وكوني هانيه. الريحة تاعو شحال شابه، تولوا تشموا ريحه تقولوا يا البارفان هذا الشباب، تنساو بلي راكم دايرين stick. Je vous assure، هذه stick الزوج اللي راني نستعملو، نفس la senteur من نفس la marque. عجبني aussi un deuxième، هاوليك هذا toujours la marque Dove، هاد ال rose. Bon، هدايا راني سييتو، pour l'instant شميت الريحة شابه، ومن بعد ان شاء الله كي نزيد نتيستيه نقول لكم est-ce que يشد ولا لا لا. المهم هذا مشترياتي، هذا جديد، la première fois اللي راني حنتستيه، parce que ال cosmétique راه يجي يدخل السلعة بعد بح ما كاش. يعني جيت نقول لكم هنايا ياسميناتي نصيحة لوجه الله، parce que انا اختكم يصرات لها. ال cosmétique راه يدخل، surtout حاجة تاع كابا تدخل ومن بعد بحسلة، يعني ديروا حسابكم، ديروا stock ياسميناتي، parce que تروحوا تشرو الحاجة الاولى تولوا غد من داك capable ما تلقاوش. Je vous assure، انا صرات لي تجربه، رحت نزيد un deuxième بح، لحقت على الاخراني نخلعت. Donc ديروا حسابكم ياسميناتي. المهم نروحوا notre product que j'ai tellement tellement adoré، هو هدايا la marque Careflux. Déjà هضرت لكم déjà dernière fois بلي نستعمل الشامبوان تاعو و le masque ديالو. هاد الخطرة راني نحكي لكم على هاد la crème parfumée pour le corps et les mains. عندها واحد الريحة شحال شابه ياسميناتي، j'ai tellement adoré الريحة ديالها. شوفوا، je l'ai testée كي خرجت من la douche، la crème جاية ثقيلة épaisse، ريحتها شابه صح، فيها ماء الورد apparemment، فيها eau de rose وفيها beurre de karité، ماء الورد وزبدة الشيا. هذه tout type de peau. شوفوا، انا كي شفتها corps et mains عجبتني. انا شوفوا غير شفتها عشقت فيها، قلت هذه هي. شميت كامل هادوما les crèmes parfumées، c'est la nouvelle gamme تاع Careflux، c'est le nouveau كيما يقولوا les nouveaux bébés de la marque Careflux laboratoire نجمه. كاين في ال rose، كاين في ال bleu، كاين في ال vert وفي ال violet، mais j'ai adoré هذه هي c'est la meilleure senteur. وروحوا شوفوهم وشموهم وقولوا لي رايكم. عجبتني بزاف، عباكم تخلي la peau hydratée grave، malgré انا درتها ومن بعد خرجت عاودت دخلت، كي شمخت يدي، شتي كي تكونوا دايرين déjà pommade من قبل، تحسوا شغل يديكم شغل اللي فيها déjà pommade. لو كان حاجة واحدة اخرى درتيها راهي شغل خلاص نشربت هذاك le moment، كي تشمخي يدك شغل ما كان والو. Croyez-moi، après des heures، قلت لكم خرجت ماشي تاع دقيقة، خرجت pour واحد 4 سوايع ولا 5 سوايع، عاودت وليت، croyez-moi toujours والريحه تاعها تهبل تهبل تهبل. عجبتني، دير 45,000 pour son prix 45,000، pour moi je la valide، parce que اصلا ما كاش lait de corps في هاد السعر 45,000. قلت لكم، حكيت لكم، لقيت غير هذاك مسك الطهارة، هذاك lait de corps تاع la marque اللي ما على باليش وشنو هي. Sinon ما راهوش parfumé كيما هذا. Par contre هذا عجبتني ريحته بزاف، 45,000، وتيدغاتي بها les mains تاعكم، le corps كامل و les pieds حاشاكم. Donc هايله، un bon plan. دوك نقول لكم شحال فيها. فيها 150 ml. هاي لك فيها jasmin، فيها muguet، فيها les roses. هاي لك عجبتني بزاف بزاف. برافو المنتوج الجزائري، ماذا بينا حنا نشوفوا هاد الصوالح، parce que franchement tout ce qui est hydratation، المنتوج المحلي ما كاش حاجة vraiment هكذايا، ما كاش بزاف le choix. قلت لكم كان كاين هذاك lait de corps غير في فاليريا راح بح، ما كاش حاجات واحد اخرين. Donc ماذا بينا تكثروا. Voilà، هذه عجبتني. راكم تشوفوا ال flacon بلي عبصت منه، استعملته، عجبتني grave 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 ياسميناتي. دوك نجي نهضر لكم على واحد الشامبوان ما دارش بزاف، اللي هو هدايا كنا نشوفوه غير في les publicités، واخيرا بعد سنين الحق، اللي هو هدايا charcoal détox. هذا تاع الفحم، normalement ينقي مليح، ينحي الحكة وينحي القشره. ياسميناتي هذا je vais le tester ان شاء الله باذن الله ونقول لكم رايي فيه. هذا يا شوفوا شريته 85,000، يدير تاع 400 مليلتر، قرعه quand même كبيرة هايلك. Voilà، وختامها مسك ياسميناتي، فيديو خفيف ظريف اللي هو كيكو. واخيرا بقيت غير انا اللي jamais شريت كيكو ياسميناتي، حتى انا هاني تحلبت وشريت كيكو. هاوليك ال numéro ديالو 108. دوك نوري لكم شحال شباب اختي ياسميناتي. واخيرا هبلت هبلت باش انا ثاني كسبت كيكو، سبحان الله. او هاوليك الكيكو ديالي، صبروا تشوفوا، دوك نوريكم. شوفوا لي la couleur. Bon، قيل apparemment نحي شوية من les cœurs باش هكا ما يمدوش عليه. كم تشوفوا جربت هاي الفرشاه انها متسخه باللون ال rose. شوفوا doublé هذا 180، جربوه جربوه جربوه. شوفوا نسي نحي لكم الفلاش باش يبان لكم la couleur. يو هبال هبال هبال. دوك نخلي لكم الصورة كي درتو في les lèvres ديالي تشوفوا، parce que ما حبيتش نديرو على يدي، parce que ملاحظة كي نديرو في فمي، je veux dire في les lèvres ديالي، خاله في فمي، كي نديرو في les lèvres ديالي ما يجي يتنحى بالسيف باش يتنحى ب l'eau micellaire، ما يتنحاش تمتم، كيما كي تاكلي ما يروحش كامل، يبقى شوية في les lèvres ديالك. Bon، باش نكون صريحه معكم، شريتو 40,000 عند رحيم Cosmétique في ساحة الشهداء، واللي راهم intéressés دوك نحط لكم في صندوق الوصف la page تاع انستغرام تاع ال cosmétique، هكا شوفوا وين جاي exactement. هاد ال cosmétique يبيع les prix ديالو très abordables، تلقاو عنده المنتجات كامل واش راكم حابين، surtout ال make-up، vous allez trouver votre bonheur. D'ailleurs شريت عنده هذاك ال magique اللي نحبو، اللي كنت شريته 20,000 تاع نور بيوتي، اللي راني غير به حتى وين جا كيكو هدايا دالو بلاصتو. Sinon هذا كي درتو ما كاش اللي ما سقسانيش واش راكي دايره، كاع قعدوا يخزروا فيا. هذا تاع صيف بامتياز، لكي عروسه جديده، لكي رايحة عروسه، لكي حل البحر، هذا تاع صيف. واحد la couleur تهبل تهبل تهبل، عجبتني بزاف بزاف بزاف. تحبوا ديروه mat ديروه غير هذا، sinon je vous conseille تخلوه حتى كينشف باش تزيدوا هاد le gloss ياسميناتي. Voilà، الى هنا تنتهي او ينتهي الفيديو لهذا اليوم. هاوليك نجيب لكم تشوفوا المنتجات، اللي حبت، اللي راطت اي منتوج وحبت دير capture d'écran، هاوليك المنتجات تاع اليوم. Voilà، ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش ديروا لي j'aime ودخلوا لي commentaire ياسميناتي شباب كيما نتوما شابين ياسميناتي، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. Bye bye ياسميناتي.